صباح الخير، صباح النور. شوفوا معايا احلى lunch box ديال الصباح. يا سلام يا سلام، غني بالبروتينات والفيتامينات وكل ما كيخص الجسم ديالنا، حسن من داك التخربيق ديال الحانوت وداك الحلويات بلا فايده، الطبيعي. شوف يا سلام يا سلام يا سلام. نتمنى الاخوات اللي ما كيبغيوش ياكلوا ليهم وليداتهم بحالي، انا دابا راه ما بغاتش تفطر ليا داكشي علاش صايبت ليها هادشي، يديروا بحال هاد الحيل لوليداتهم باش ياكلوا ليهم، منهم يستافدوا، منهم ياكلوا خضيره وفواكه. يعني هنا خيار، الخس، tomates cerises، جزر، هنا فلفله، كلشي bio، كلشي خضر، كلشي ما شاء الله، يعني مليء بالفيتامينات. نتمنى ان شاء الله يعجبكم lunch box ديالي، وما تنساوش ال like وتعليق يكون زوين بحالكم. السلام عليكم ونهاركم مبروك.